البنات، مرحبا بكم في الفيديو هذه. الفيديو اللي هي هذه عبارة عن تكمله على الفيديو اللي فاتت، يعني c'est une suite على الفيديو تاع ال unboxing اللي كنت شريت le carton هذاك اللي لحقني تاع اللي شريت des articles من plusieurs sites. Parmi les sites هادو اللي هو le site Sephora France. انا كنت شريت des articles من le site Sephora France وبعثتهم للشركة اللي راني ديما نهضر لكم عليها، اللي هي شركة ارسل لي، وهي اللي تجيب لي هنا l'Algérie. شريت هاد les articles في la période de promotion، يعني كانوا كاينين des promotions هايلين à ne pas rater. دوكا لهنا حنبدا لكم ب les articles كما راكم تشوفوا لهنا. انا كنت demandيت من le site Sephora انهم يحطوا لي les articles في dans un emballage cadeau. كما راكم تشوفوا، j'ai trouvé لهنا لداخل في l'emballage، يعني في le sachet، عطيني un petit mot اللي مكتوب فيه ميرسي، وعطيني لهنا معاه un code promo à utiliser. نبداو ب les articles، bon، les produits تاعنا، parce que c'est des produits cosmétiques. لهنايا le produit الاول اللي هو هاد la lotion اللي راكم تشوفوا فيها، c'est une lotion tonique à base de ginseng. C'est une lotion tonique pour le visage et les yeux، 400 مليلتر، يعني كبيرة بزاف، تحكم لكم بزاف. À savoir que هذه jamais استعملتها، يعني اول مرة نشريهم هاد les articles. نعطيكم les prix en même temps باش يعني تدو une idée على les prix تاعهم. كيما هذه كانت سقامت لي، bon، ماشي سقامت لي، نعطيكم les prix en euros. En euros هي 5.99 اورو، يعني 5.99 اورو اللي هي عندنا لهنايا تقريبا 6 اورو، 6 euros، c'est-à-dire 100، 200، ah non، 6 euros ça fait 120 هكاك تقريبا. سقامت لي 120 normalement اذا ما غلطتش. نفوتو اللي بعدها. C'est un gel nettoyant، gel nettoyant très purifiant، هكا مكتوب، extrait de thé vert، يعني à base d'extrait de thé vert. كيما قلت لكم، les articles هادو c'est la première fois نشريهم، سما مانيش مالفه نستعملهم باش نقول لكم est-ce que ملاح ولا لا لا. En plus ما على باليش ب les prix تاعهم لهنا en Algérie، اذا déjà اذا كاينين متوفرين وشحال les prix تاعهم ما على باليش. اني نقول لكم les prix اللي شريت بهم من le site et كي نconvertيهم شحال يسقاموا لي. كيما le gel nettoyant purifiant هذا شريتو ب 3.49 اورو. كي نقول لكم هاد les prix، c'est pas les prix اللي كاينين في le site بالك actuellement، انا شريتهم en promotion. 3.49 اورو اللي هي تسقام ça fait قل من 100,000، l'essentiel بالك 80,000 تقريبا، 80,000، يعني c'est pas vraiment cher، 80,000، وفيه 125 مليلتر. نفوتو l'article الاخر. Bon، l'article الاخر راكم تشوفوا فيها هذه la lotion، c'est un démaquillant، ماشي lotion، c'est un démaquillant plutôt، mais c'est une eau micellaire normalement، démaquillant waterproof. يعني هذو بالنسبة les produits اللي نشروهم يكونوا waterproof، يعني ما يتغسلوش بالماء، نغسلوهم بال démaquillant هذا. هذا beaucoup plus انا شريتو pour les yeux، يعني على جال العينين. Par exemple كيما نديرو liner ولا le ricil هذاك le waterproof، يعني ما يتنحاولناش بالماء، نحيوهم، on les démaquille avec un démaquillant waterproof. هذا extrait d'huile de marula، هذا à base d'extrait d'huile de marula. هذا كيما نقولوا، je sais pas كيفاش يسموهم، mais هي في الحقيقة فيه eau micellaire plus huile. خي تعرفوا l'eau micellaire هذوك اللي معروفين بزاف تاع Bioderma et tout، هادو عادوا يستعملوا eau micellaire plus l'huile. لهنا يبان لكم l'huile، وهذو ملاح pour les yeux، يعني pour les yeux ولا les peaux sensibles اللي فيهم l'huile هذو ملاح. انا استعملت من قبل، اي استعملت من قبل تاع Sephora وعجبني بزاف، mais ماشي هذا، واحد اخر تاع Sephora وكان عجبني بزاف بزاف. Il démaquille très bien وعجبني خير من Bioderma. و Bioderma واش استعملت ثانيك اللي معروف او Garnier. Garnier ما عجبنيش خلاص، je préfère de loin Bioderma وثاني تاع Sephora. Bon، هذا ما استعملتوش، mais كي نستعملو نعطيكم bien sûr رايي فيه. هذا جاي petit format، يعني format صغير فيه 50 مليلتر. مليح مليح، par exemple تروحي العرس ولا تكوني un petit pour le voyage ولا، جاي صغير و en plus يعني مليحه، وهذا 50 مليلتر. هذا سقام لي 1.99 اورو، 1.99 اورو، يعني تقريبا 2 اورو اللي هي تقريبا 40,000 ولا 50,000، يعني ما سقامليش خلاص. Je sais pas كون جاو لهنا شحال كانوا يسقامو. En plus, bon, هذا le mini كيما راكم تشوفوا فيه صغير لهنا Sephora. هذا c'est un gommage main miel, à base de miel. هو في الحق في le site انا كي شريتو مكتوب بلي c'est une crème main et gommage main. C'est une crème et gommage en même temps. هذا واش مكتوب في le site, crème et gommage en même temps. فيه 30 مليلتر، مليحه pour le voyage. يعني هذه à base de miel. هذه سقامت لي 1.49 اورو، يعني تقريبا تقدروا تقولوا 30 قريب 40 هكاك، ما بين 30 40 الف. يعني le prix, il est abordable. بالنسبه les produits اللي ما نشريه، bon, شو بقاو في le site؟ في الحق كانوا كاينين بزاف بزاف les parfums en format de sac ولا كيفاش نقولوا لهم، mais على بالكم les parfums, c'est difficile de choisir. انا واش قلت؟ كاين des parfums ما نعرفهمش، كاين اللي نعرفهم. في Sephora كاين بزاف البنات les parfums اللي معروفين. اذا حبيتوا تشرو، كاين des fois يديروا des soldes يعني ملاح، يعني تقدروا تشروهم من ثم وتعاودوا تجيبوهم من لهنا، يسقاموا لكم, je pense, moins cher. حتى نجربها ونقول لكم. Mais الحاجه اللي على بالي باللي كاين كيما هادو les formats اللي يجو format de sac، بانت لي ان يسقاموا moins cher. كاين يعني اللي ما تشوفوهمش لهنا، كيما هذا le parfum ما نعرفوش، jamais سمعت به. C'est une marque ثاني اللي ما نعرفهاش، mais apparemment c'est une marque connue و les commentaires يعني يشكروا فيها بزاف. Fabriqué aux États-Unis. C'est un parfum qui est fabriqué aux États-Unis. تاع les États-Unis هذا. اسمه ما عرفتش كيف نقرا اسمه. En tout cas, Sinner لهنا. عصا. Le parfum هذا جاي fort، جاي قوي. يعني بالنسبه للبنات اللي يحبوا les parfums قويين، والصراحه c'est un parfum اللي يشد يشد vraiment. هاوليك le tube شحال فيه، هاتو نشوف شحال فيه، شحال فيه، شحال فيه. فيه 10 مليلتر. هذوك un flacon، يعني هو simple, un flacon اللي جاي simple، يعني ما كانش حاجه اللي attendez، ما باليش كيفاه قفلتو. Voilà، يعني فتحت باش نفتح هذا، فتحت voilà. Ah bien, سما c'est un flacon اللي par exemple كي تحبي تخلصيه تقدري من بعد après tu le remplis، يعني تقدري من بعد تعاودي الاستعمال. Ah bien، ما على باليش parce que كاين des parfums كي تشروهم هذا ما يتفتحش، alors ما تقدروش تعاودوا تستعملوهم parce que هذا ما يطيرش، mais هذا يتفتح، تقدروا تعاودوا تستعملوه. بارفان ما باليش كيفاه، ما عرفتش كيف نشرح لكم الريحه تاعو، mais بان لي انا personnellement جاني بلي c'est un parfum يقدروا يستعملوه même les hommes. جاي شتو البنات اللي يحبوا les parfums اللي يستعملوهم les hommes، كاين انا نعرف كانوا معايا بنات يحبوا les parfums d'hommes، تقول لك انا بارفان هذا كيعجبني ونديرو قوي بزاف. انا c'est pas يعني mon style و mon genre، بصح هذا يبان لي من هذوك البنات اللي يحبوا les parfums اللي جايين beaucoup plus مايلين l'homme. على بالي بلي يعجبهم. بارفان قوي وجربته انا، استعملته، يعني درت منه quantité صغيره، قعد لي بزاف وتبان الريحه تاعو، يعني واحد كي يقدم لك تبان الريحه. Pour الاسم، bon، غير ما قدرتش نقرا parce que مكتوب بواحد الكتيبه. Pour le اسمه ايه، هنا مكتوبه KVD. اني لهنا قاعده نشوف لكم من كيما شريت، بعثوا لي les articles اللي كنت شريتهم في ال portable. لهنا مكتوب KVD، la marque اسمها KVD Vegan Beauty. C'est une marque apparemment américaine, KVD Vegan Beauty. وهذه c'est Sinner eau de parfum format voyage, vaporisateur de 10 ml. هذا كان يدير 5.97 اورو، 5.97 اورو، تقريبا je pense 120 الف، je pense ما بين 120 و 140 الف على حساب السعر تاع l'euro شحال راهو يتحسب. Je pense 120 الف, à peu près 120 الف. يعني vraiment pour ce parfum-là، يعني ما نكذبش عليكم، une petite quantité اللي قلت لكم déjà فتحتو شويه، الريحه تاعو كامل و بارفان اللي يجي قوي، يعني باش تعرفوا. Bon، نفوتو l'article. Bon، l'article هذا على بالي بنات بزاف بزاف حابين يشروه وغالي ويسقام غالي، اللي هو Tarte، l'anti-cernes Tarte اللي معروف بزاف والناس بزاف هضرت عليه. Bon، باش نوريه لكم، voilà، هذا le grand format. باش تعرفوا tarte، فيه le grand format et le petit format. Le grand format فيه هذا لهنا، فيه 10 مليلتر، و le petit format فيه 1 مليلتر. انا كي جيت نشري من le site، c'était la période des soldes، يعني كانوا مصولدين بزاف. جيت نشري لقيت بلي ما كانش différence. كي تشوفي في le prix، je préfère اني نشري le grand format على le petit format، pardon. وانا سقام لي هذا presque هذا sans frais de livraison، سما راح نحسب لكم غير le prix تاعو، سقامني في 400 بالك و20 ولا هكا. تسمى le grand format سقام لي 420 وفيه 10 مليلتر، يعني شوفوا معايا، 10 مليلتر. وانا لهنا le petit format تاع l'anti-cernes Tarte، le même le petit format اللي كنت نهضر لكم عليه تاع l'anti-cernes Tarte، لقيتو لهنا en Algérie يدير 400، 4000 دينار et quelques en période de solde. يعني لقيتو en période de solde يدير 400 واش. Ce qui fait انا ب 400 واش شريت le grand format اللي فيه 10 مليلتر، يعني 1 مليلتر ب 10 مليلتر. يعني فهمتوا يعني واش ربحت فيه l'essentiel. بصح انا حاجة واحدة لهنا اللي ما على باليش كيف حتى نغلط، شريت une teinte claire بزاف. هذه غلطه درتها انا. La teinte هذه كلير عليا بزاف، déjà ça se voit. Bon، راني bronzée لهنا، mais la teinte هذه كلير بزاف عليا، c'est la teinte la plus claire je pense. وما على باليش كيف غلطت في le choix de، ما على باليش كيف غلطت. L'essentiel، le prix تاعو en euros هو 21، 21 اورو. 21 اورو هي عندنا لهنا à peu près 4000 دينار et quelques. كيما قلت لكم كانوا soldes. Bon، l'article الاخر واللي vraiment vraiment j'attendais، اللي تشوفوا فيها la boîte هذه، يعني هي la boîte تعجب بزاف في الحق، تشوفيها باك تحبي تشري على جال la boîte. Voilà، كيما راكم تشوفوا، c'était en solde. هذه اللي هي des fards à paupières. Bon، c'est كيفاش نقول لكم، une boîte de fard à paupières، بصح فيها fard à paupières، فيها le blush، وفيها poudre bronzante، وفيها ال highlight je pense، highlighter ولا. Voilà كيفاش تجي لهنا، هاي مرسومه. هنا تجي bien fermée. راني فتحتها انايا، طليت عليها، ما قدرتش، j'ai pas pu résister باش نشوفها الداخل كيفاش دايره. Voilà، نجيكم لهنا. واش يعجبني انا في les produits هذو اللي déjà emballés، parce que des fois لهنا كي تروحوا تشرو تلقاو حوايج ما تلقاوش فيهم les dates. انا عجبتني le fait انه مكتوبة عندك la date de péremption. راني ما على باليش وين شفتها، mais مكتوبة لهنا. نحب نقرا les dates de péremption. مكتوبة la date de péremption، و bien sûr وتجيكم هذيك يعني à partir de combien de temps تدير، يعني تخلص الاستعمال تاعها. ماشي هذا هو l'essentiel، mais l'essentiel هي la boîte وكيفاش مخدومه. شوفوا la boîte كيفاش تجي، تتفتح كيما هاك. تلقاو فيها لهنا miroir. Bon، ملي تفتح تلقاو فيها ال miroir هذا. مانيش حابة ندير باش ما تبانش le reflet بالك تاعي ولا هنا تلقاو، واه، تلقاو un rouge à lèvres، نقدروا نقولوا ماشي un brillant lèvres، c'est un rouge à lèvres velouté، pardon، sans transfert. مكتوب هكا rouge à lèvres velouté sans transfert cream lip satin Sephora، c'est le numéro 13. هذا c'est le numéro 13. Je sais pas هي est-ce que toutes les boîtes فيهم هكا la même couleur ولا chaque boîte واش تجي فيها من couleur. ومن بعد تفتحيها منا باش تجيك la boîte و les couleurs اللي فيها. Vraiment les couleurs، j'ai adoré. كاين واحد des couleurs، pardon، ما نحيت لكمش le plastique باش يبانوا les couleurs. Voilà، كانت en solde، وفيها لهنا زعما يوري لكم comment utiliser، وهذوك باينين لهنا واش فيها les couleurs كيما راكم تشوفوا. Je sais pas اذا باينين لكم. عجبوني les couleurs هذو اللي هما جايين argentés. كاين des couleurs اللي ما شفتهمش بزاف d'autres palettes، كيما la couleur هذه argentée، ما شفتهاش من قبل، يعني ما شفتهاش بهاد la teinte هذه. J'espère راهي تبان لكم. Voilà، لازم نقدم لكم مليح باش تشوفوا les couleurs. هذا اللي هنا عندكم bronzer، عندكم blush، وعندكم highlight. وفي الحق هذو les trois couleurs يجوا عليا parce que je suis brune، ما بين كيما نقولوا brune mais بصح مش سمرة بزاف. Même les couleurs تاع les fards à paupières، j'ai adoré، في مخلطين، يعني فيها بزاف presque. هذا رايح للموف، هذا bleu pardon، هذا رايح للموف، هذا رايح le violet، هنا رايحين في l'orangé، رايح لل doré، champagne، هنا noir بصح ماشي foncé بزاف، du marron. يعني فيها le choix، une petite palette avec du choix. Bon، عجبتني بزاف البنات ال palette هذه الحق. دوك نعطيكم le prix تاعها شحال سقامت لي، mais à savoir c'était en période de promotion. نحاول نعطيكم le prix، surtout البنات اللي جهزوا سما c'est une très bonne affaire انهم يشرو des boîtes كيما هكا. Voilà، دوك نشوف لكم le prix تاعها. Le prix تاعها كانت دير، يعني vraiment c'est un très bon prix، كانت دير 6.99 euros، 6.99 euros، اللي هي تقريبا نقدروا نقولوا 150 هكاك. يعني والله c'est un très bon très bon prix، 150 en période de solde. دوك نقول لكم à peu près شحال نقصت هذه. يعني ما نقصتش بزاف، normalement même دوكا تلقاوها avec un bon prix، بالك دوكا تلقاوها دير 180، 190. اني نهضر en dinars، mais في ال site قادرين تلقاوها دير à 8 اورو ولا حاجة كيما هاك. البنات واش نقول لكم؟ Bon، هادو هما les produits. كان pardon، نسيت، كانوا لهنا حطوا لي في، c'est très très important باش نقول لكم عليهم. هادو كي تشريو من عندهم، في الاخر يكتبوا لكم، يعطوكم 3 échantillons، échantillons de 3 parfums. انا شافيه بلي انا اللي خيرت c'est Good Girl et Kenzo، Flower plutôt by Kenzo، اي معروفة Flower by Kenzo. C'est des échantillons، mais vraiment c'est des échantillons ملاح. يعني واش معنى ça؟ L'échantillon تاعهم واش هو؟ هو c'est un petit flacon، je sais pas راهو يبان لكم، un petit flacon de parfum، يعني هو صغير فيه هكا. نشوف لكم شحال de millilitres. Je trouve que c'est une très bonne affaire. يعني par exemple كيما انا des fois les parfums ما نحب نشمهم، وكي تروحي يعطيك ال parfum sur، يعني يديرهولك par exemple في يدك باش تشميه، après يعجبك sur le coup، ومن بعد بصح كون تشريه تستعمليه plus deux fois ولا trois fois، c'est bon، ما يعجبكش le parfum. Alors هاد l'idée انهم يعطوك des échantillons كيما هكا sur chaque achat، تدي l'idée تاع ال parfum، parce que هذا تقدري تستعمليه je pense. Bon، تفشفشي شوية déjà يكون باين parce que c'est des originaux، سما يقعد ال parfum. Je pense هذا في 1 millilitre. Voilà، هاي كيما هنا مكتوبة 1 مليلتر، 1 مليلتر. هذا par exemple تقدري تستعمليه نقولوا 10 fois، 10 fois تقدري تدي راي وتقولي est-ce que هذا le parfum عجبك ولا non. انا je pense هذا هو l'idéal. كون غير جاو موفرين ديما هكا هاد les petits échantillons، الواحد يشري حتى يشريهم pour savoir est-ce que داك البارفان يساعدو ولا لا. كيما قلت لكم هاوليك، وهذا تاع Good Girl، un petit flacon ثاني كيما هاك. وهذا راهو تاع، je sais pas راهو fermé ولا je sais. Voilà، ها كان منا. وهذا تاع Sì، parce que كنت déjà درت منه. كامل c'est des petits flacons eau de parfum، c'est des eau de parfum pardon، وفيهم 1 millilitre. Mais تشرو des articles كيما هكا، des articles avec un bon prix، يعني en réduction avec des échantillons. انا je trouve que c'est très bien، c'est une bonne affaire، surtout في période de promotion. البنات، ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، نكون عطيتكم بعض الافكار وعطيتكم يعني نظره خفيفة بالنسبة les produits. اذا حابين تعرفوا اذا ملاح ولا لا، كتبوا لي les commentaires، بعد ما نسيهم ندير لكم عليهم فيديو. اي سؤال عندكم على طريقه الشراء من الانترنت ولا على اي حاجة اخرى حابين نديرها لكم en vidéo، ما عليكم الا تكتبوها لي في les commentaires. ان شاء الله ما تبخلونيش ب les j'aime تاعكم باش ندير لكم plusieurs vidéos prochainement ان شاء الله. مع السلامة البنات، à la prochaine.